يستطيع كل حامل أن تشعر بحركة الجنين بشكل واضح خلال الثلث الثاني من الحمل. في هذه الفترة تكون حركته خفيفة وتشبه الدغدغة في البطن. مع الوقت يصبح الجنين لديه القدرة على التحرك بشكل كبير وواضح، ويتحرك عند قيام الأم ببعض الأمور مثل التكلم بصوت عالي والتمدد على السرير وتناول الأطعمة. والسبب في حركة الجنين عند تناول الأم للطعام هو ردة فعل من الجنين إلى الأم. من خلال هذه الحركة يوصل الجنين إلى الأم حاجته إلى الطعام، لكن هذه الحركة تختلف باختلاف نوع الطعام الذي تأكله الأم، حيث يكون لجنين ردة فعل قوية عند تناول الأم للأطعمة التي تحتوي على كمية كبيرة من التوابل، وكذلك الأطعمة التي تحتوي على كمية كبيرة من السكريات، فيكون لجنين حينها ركلات قوية وحركة سريعة. وفي حال كانت الأم ترغب بتناول الأطعمة الغنية بالصوديوم يجب أن تلاحظ إذا كان الجنين يتفاعل معها أو لا، وعند تناولها للسكريات أيضا فقد تكون هذه الطريقة التي يخبر بها الجنين الأم عن الأطعمة التي يحتاج إليها ويرغب في تناولها، حيث يكون لكل نوع من الطعام حركة مختلفة من الجنين تشعر بها الأم. وينصح الأطباء وخبراء التغذية الحوامل بتناول كمية وفيرة من الأطعمة المالحة الغنية بالصوديوم، لأن لها دور مهم في تنظيم درجة الحرارة ومستوى السوائل في الجسم. وانخفاض مستوى الصوديوم في الجسم يؤدي إلى عدة مشكلات صحية مثل خلل قد يصيب العضلات والأعصاب وبعض الأعضاء. وخلال فترة الحمل تشعر الأم ببعض التعب والألم في العضلات، وهذا نتيجة احتياج الجسم بصورة أكبر للصوديوم، لأنه قسم منه يذهب إلى جسم الجنين حتى أن يكمل نموه بشكل طبيعي. لكن على الرغم من ذلك إن الإفراط في تناول المالح قد يؤدي إلى ارتفاع ضغط الدم للأم والجنين، وقد يشكل خطر على حياتهم. بالإضافة إلى ذلك قد يؤدي ارتفاع الصوديوم إلى احتباس الماء في الجسم، ويؤدي إلى تورم الجسم وبالأخص القدمين، فتشعر الأم بصعوبة الحركة والمشي. لذلك يجب التحكم بكمية الصوديوم التي تأكلها الحامل. وبحسب الدراسات الحديثة من خبراء التغذية إن الأطعمة التي تأكلها الأم لها دور مهم في نمو وتطور الجنين. بالإضافة إلى ذلك يكون لها دور ملحوظ في صحته العقلية والجسدية على المدى البعيد. على سبيل المثال عندما تأكل الأم الكثير من الأطعمة الحلوة والغنية بالسكر يكون لدى الجنين خلل في توازن النظام الغذائي، والذي يكون له تأثير ملحوظ في صحة الجنين. كما يكون الطفل في المستقبل مائل إلى تناول السكريات بشكل كبير عن الموالح، بالتالي يكون لديه خطر في الإصابة بمرض السكر والسمنة المفرطة. لكن تناول السكريات بشكل غير مبالغ فيه يكون له تأثير إيجابي على الجنين، فتزيد السكريات من نشاط وحركة الجنين، فقد تشعر الأم بحركة الجنين بعد فترة قليلة من تناولها للسكريات، يشعر خلالها بالنشاط وتحفز السكريات على الحركة.